واش فراسكم باللي النص ديال حياتنا كندوزوه ناعسين، في الوقت اللي كاين ناس اخرين اللي كيعطيو النص الاخر من حياتهم باش يخرجوا احسن qualité لراحتك ونعاسك. مرحبا بك في عالم kiné dorsal. تبعت ال processus ديال الماطله من ال zéro، شفت كل واحد كيفاش كيدير la tâche ديالو، عشت معاهم جو زوين بزاف، حسيت بهم فاهمين بواحد الطريقة اللي في شكال، كيتفاهموا مع بعضياتهم بالعينين وكتحس بهم بحال عائلة وحده. وحيت عارفين بلي من ايديهم كتخرج احسن qualité، كيتعاملوا مع ادق التفاصيل بعناية، ما خاصهمش يغلط، داكشي كيتحط عبار ولا مليمتر كيخصو يكون ناقص. معروف علينا الاتقان وكنبغوا نخدموا الحاجة تكون متقونه وتكون مزيانه، نرضيو الزبناء ديالنا، هذا هو الهدف ديالنا حنا. صراحة من وراء هذا الفيديو انا وليت كنحترم الماطله اكثر من انني كنت كنشوفها غير هكا مستطيل محطوط وكنعس عليه. باش يكون نعاسك مزيان وتحافظ على صحتك، Kiné Dorsal ما كتوقفش من الابتكار وتطوير الابحاث ديالها. الهدف واحد اللي هو الجودة. داكشي علاش بمناسبة اليوم العالمي للنوم بغيت نشكركم بزاف على كاع المجهودات اللي كديروا باش تخليونا نعسوا مرتاحين. شكرا.